السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، وفي كامل الصحه والعافيه. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم اللي هو خاص على كل ما يتعلق بالفم، رائحه الفم الكريهه بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من رائحه الفم الكريهه. وهاد الوصفه هذه كانوا كيديروها والدينا فاش كنا صغار. حنا عاقلين عليهم والدينا ملي كنا صغار كانوا دائما كيعالجوا فمهم بهاد الاشياء الطبيعيه هذه اللي غتشوفوها معايا دابا. بما انني انا كوافوره ودائما بحكم الزبونات ديالي كيجيو عندي دائما كنحني عليهم بحال هكا، كنكون كنصايب لهم شي حاجه في وجههم، لا عريسات ولا الناس اللي كندير لهم مكياج ولا اللي كنحيدوا لهم الخيط من وجههم، كنقيلوا النهار كامل وحنا حانيين على الكليان. فضروري ما خصش الفم ديالنا يكون فيه رائحه كريهه، خاصو تكون فيه ريحه زوينه باش ما يشموش منا شي رائحه. دائما خصنا نردوا البال للفم ديالنا لسناننا، وبغض النظر على رائحه العرق وداك الشيء كلشي ليه الدواء. فيلا معايا تشوفوا هاد الوصفه هذه مناش كتكون من 7 مكونات طبيعيه وناجحه 100% وامنه وما تخافوش منها. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما 7 مكونات، هما هادو. غنبدا هنايا. اول حاجه عندي هنا عندي اوراق الزيتون، هانتوما. هنا الملحه الحيه، هانتوما الملحه الحيه غنيه عن التعريف. هنا عندي الشبه، هاد البيضه هي الشبه، هذه هانتوما هذه الشبه، وهذه شب اليمن. هانتوما شب اليمن كتكون بحال هكا، اللون ديالها بحال البرتقالي. هنايا الزعتر، هانتوما الزعتر، وهذا القرنفل، هانتوما القرنفل، وهذا الشيح. هانتوما الشيح البنات راه صديق للبشره، صديق للانسان في كل شيء. هانتوما هاد 7 مكونات هادو وهما الاساسيين في هاد سميتو في هاد الوصفه ديال السنان. عرفتوا؟ غير جربوهم وتفكروني، ملي غتجربوهم وغيعالجوا لكم فمكم غادي تفكروني ان شاء الله. غنبدا دابا بسم الله على بركه الله. غناخذ شي كاسرونه بحال هكذا، وغادي نبدا. غناخذ هنايا معلقه ديال الزعتر، شويه ديال هاد القرنفل، هانتوما معلقه ديال الشيح، معلقه ديال ورق الزيتون، وهنا غناخذ هاد الطريف هذا ديال شب اليمن، وهنا غادي ناخذ واحد الكميه ديال الشبه. عرفتوا هاد الشبه البنات ولا الجميع ماشي غير البنات، صالحه هادشي لكلشي، هادشي للرجال والبنات وكلشي، حيت بحكم داكشي ديال الصالون دائما كنهضروا مع البنات. صافي. وهذه الملحه الحيه. بالنسبه للشبه راه كتجمع اللحم، بالنسبه للملحه الحيه كطرد الجراثيم من هذا. غندير الملحه الحيه كنكثرها شويه، كطرد الجراثيم وكطرد كاع الميكروبات، كاع اي حاجه كتعلق بالاسنان. راه هاد المكونات هذه كيطردوها. اول حاجه قبل ما ندير حتى شي حاجه بلاتي نحيد هاد الملحه الحيه بعدا باش ما تذوبش ليا، وغادي نمشي نغسل هاد الشيء هذا، خصو يكون مغسول. بلاتي نحيد الملحه الحيه اللي هي اللي غتذوب ليا مع الماء، وهذا الشيء كامل راه ما تيطرى ليه والو. غادي نمشي نغسلهم بعدا مزيان، عاد غادي نديرهم لفمي. هانتوما هنا درتهم في هاد الشبيكه هذه، غسلتهم وغادي نردهم لهاد الكاسرونه. الكاسرونه درت فيها القياس ديال الماء اللي غنطبخهم فيه. صافي. من بعد ما غسلتهم غادي ناخذ هاد الملحه الحيه، غادي نرشعها هنا وغنديهم فوق النار يطبخوا واحد شويه. هانتوما هنايا كيبداو كيطبخوا مزيان بحال هكا لمده 5 ديال الدقائق.
هانتوما هنا من بعد ما طبخوا ليا مزيان بحال هكذا، هنا تسنيت حتى دابت ليا ديك الملحه الحيه والشبه، دابو مزيان مزيان. ومع التحريك بحال هكا غنخليهم شويه يطلقوا بيد ما برد ليا. ملي غيبردوا عاد غادي ندوز غنصفيهم، غنخليهم حتى يبردوا يدفاو واحد نص ساعه هكاك وصافي. ديك الساعه غادي ندوز غادي نصفيه صافي. هنا من بعد ما خليته واحد نص ساعه حتى برد ليا شويه، غير دفاه واحد شويه. علاش خليته داك نص ساعه؟ باش هذا يطلق فيه شويه، باش يطلقوا فيه هاد المواد هادي يطلقوا في هذا الماء مزيان. صافي عاد غادي ندوز ناخذ هنا كاس، ها هو خديته غنصفي فيه داك القياس اللي غادي نشل به فمي. هانتوما كيفاش كيولي، هانتوما كيفاش كيولي، شفتوا كيولي زوين بزاف بزاف وصحي لاي حاجه كتعانيو منها. كل ما هو مشكل في سنانكم وفي الفم، كل ما يتعلق بالفم كتهناو منه، كيبرى بسهوله. لحيتو سيرتو لحيتو شي ضرسه، عرفتوا لحيتو شي ضرسه كتشلو به، هو ما تشلوش به سخون حيت الضرسه اصلا كتكون ملتهبه. خليوه حتى يبرد تماما وشلو به فمكم، راه صحي وفعال 100%. ما تندموش الا جربتوه. غنمشي دابا غنمشي نشلل به فمي دائم يوميا، كنشلل به فمي ملي كنبغي نعس. الفم تيولي نقي بزاف وطاهر وما كتوقع لكم حتى حاجه في فمكم. صافي بحال هكا يوميا ملي كنبغي نعس كنصايب هكا هاد الوصفه، ماشي كنصايبها يوميا، دابا كنخليها بحال هكا صايبتها غادي لي اسبوع بحال هكا، عاد غنعاود وحده جديده. راه ما كتخسر ما حتى حاجه، سواء درتوها في الثلاجه سواء ما درتوهاش في الثلاجه، كنخليها غير على برا وكنبقى نشلل بها فمي بحال هكا. اما دفيوها شويه تشلوا فمكم، ولا تشلوا به هكاك بارد، واخا ما تسخنوش كتشلوا فمكم بحال هكا. دابا كندوز كندير جامه، واخا تحسوا بشي مذاق مقزز ما تديوهاش فيه، غير صبروا، راه كيطرد الجراثيم وكيقتل الميكروبات وصحي صحي صحي بزاف بزاف. عن تجريب والله العظيم التجريب تيداوي الفم من جميع الامراض. غادي نمضمض به فمي ونمشي نعس. يلا تبقاو على خير، خليكم في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.